طبعا استاذ اني اطلب طلب صغير. طلباتك هواي صارت. لا تدري ليش؟ هذا ابو العوعوعو يعني اي جيراننا، اي جيراننا، ومنطينا امه غير قاطع واحنا بغير قاطع، منطينا wire مشطين عليهم. كم امبير؟ يعني مشي نفسنا. تقول هذا خطيه صاحبي يعطي فد امبير. امه اجت علي والخاطري الخاطري يعني خليه يجي وشوفه. خليه يجي. ايوه تعال. السلام عليكم. وافقوا؟ لا بدل بعدين لا تحكي تقول اعطينا فلوس. يلا بابا نسمع. ايه احنا عندنا معلومات اوليه عنك، ايش راح تقدم لنا؟ اسمعك فقره هم حلوة. يلا. اقلد لك عادل محسن. الشاعر عادل محسن. يقبل؟ يقبل، انا قابل على كل شيء. يقيم دعوه ضدك؟ لا انا احبه كلش احبه. يلا. احب عادل محسن. يلا خلينا نشوف. جاهز استاذ عمار؟ بعد المايك شوية بابا، بعده هيك لهنا. بعده. يلا. أنا والله محتاجك يا أخي، عندي عركة بسوق الحي، بوكس منك بوكس مني والكلات شوية شوية. أنا أحب زوجتي دائما، أخذنا على علاقة حب أنا وياها، دائما أشاقيها. ذاك اليوم قلت لها شو مسوي ريوق؟ قالت مسوي لبلبي. قلت لها اعطينا كاس ام المية. كتبت لها هاي القصيدة. ايش طالعة اليوم؟ ايش طالعة ام نور اليوم؟ ايش طالعة؟ انت يا ثوب تلبسين من الوسخ قوة تغسلين. اشاقيها انا، هي تحبني. ما نمت طول الليل نشتعل ناري، ذي الجدر فارد شاي مو بالقوار. شكلك يا بعد الروح بالظلمة ضاوي، نص شلب نص بزون بيطق عواوي. برا برا يا بنية من تمشين ثوبك قديفة، ومن شافك عادل عاف الوظيفة. إمكانية ترى سعد، بس أنتم ما حد يكتشفني. أنا راح أكتشفك إن شاء الله. مبروك. وافقوا؟ خارج نطاق الخدمة. شنو نطاق الخدمة؟ برا. واشتم اقطع من خدودك ورد يا عم، اقطع من خدودك ورد واشتم، ولا ادري ايش بقى من العمر واشتم، مرخص سبني كل ما ردت واشتم، شتايمكم ثواب الوالدين. وين حبيبة توسلك واطلبها منك دين، بك اشوفك وين حبيبة توسلك واطلبها منك دين، اشوفك وين عين ما تشوفك عمي هاي العين، ولك وعين ما بجت لك شل بيها العين، وابوسك وين على الخدين ما ظن تطفى نار ببوسة الخدين، ابوس العين لا يا العين وتصدق انتهي لو صرنا عين بعين، واشمك وين شعرك لو رقبتك لو من الجفين، لو من الشفايف لو من الرمشين، انا وياك بالحب يا حلو نختلف على الباقين، انا وياك مو انسان حب انسان، انا وياك واحد من قسم نصين. تعال بابا تعال، انا قلبي حن عليك شوي. الله يخليك. يعني اشوف.